السلام عليكم ورحمة الله، يا رب جميعا بخير. النهاردة هنعمل شوربة العدس بالطريقة التركي، شوربة جميلة والجو برد. هنشوف مكونات الشوربة ايه. عندي عدس هنا اصفر مغسول نص كيلو، طبعا مغسول كويس جدا. عندي جزر، وعندي فص من الثوم كبير، وعندي واحدة من السلري، وبصلة ولوري. وعندي شوربة لتر، وعندي معلقتين من الزيت، وهاخد زبدة بعد كده، وعندي شوية من الصلصة تقريبا ربع كوباية او اكتر، صلصة طماطم، وعندي ملح، وهنا البهارات فلفل وكمون نص معلقة ونص معلقة، وعندي نعناع ناشف مجفف انا بحب انشفه على ايدي. الاول هاخد الخضار ده افرمه في الفود بروسيسور. هقطع الجزر وبديله فرمة. طبعا الاول باخد الجزر علشان جامد، وبحب افرم الخضار علشان العدس ما بياخدش وقت، وبديله تشويحة بعد كده بدي طعم جميل وبيبقى مستوي، لانه البصل لما بيبقى ني وبيتسلق كده مع العدس ريحته مش حلوة. الجزر طبعا جامد، ببدأ بيه الاول، هفرمه الاول واقطع كل حاجة. البصل والكرفس عندي باخد عود واحد. التوم عايزين تكتروا شوية، كل واحد حسب اللي بيحبه، يعني انا شايفة الفص ده كفاية جدا، فص كبير. بقطع الكرفس هو عود واحد. افرم الجزر الاول علشان جامد، ولما ينعم يعني قبل ما ينعم قوي هبتدي انزل الكرفس. باخد الحاجات الجامدة الاول وانزل بالكرفس. شوربة جميلة طبعا، لو عندنا شوربة دسمة بتكون احلى، او ان هو يكون شوربة عظم البون بروس بتبقى حلوة جدا. وهنزل بقى البصل وكمان التومة. خلاص كده يعني فرمت الجزر والسلري علشان ناشفين، وبفرمهم لغاية ما بينعموا. طبعا ما بسيبهمش ينعموا قوي، زي ما هتشوفوا بيبقى يعني مفروم ناعم. وبعد كده هاخدهم بقى اشوحهم، انزل بمعلقتين الزيت كده، معلقتين صغيرين، لان هحط زبدة او سمنة بعد كده اللي موجودة عندكم. وبنزله اديله طبعا وهو ناعم بيستوي حلو قوي، وكمان بديله تشويحة مش بحمره، يعني حتى الزيت قليل مش كتير. بعمل له سوتيه كده لغاية ما يستوي معايا، بيتشوح حلو قوي وبيدخل في السوا، لانه العدسة ما بياخدش وقت. فالحركة دي حلوة جدا وبتدي طعم حلو قوي، وما بيكونش فيه ريحة للبصل. هبتدي بعد كده بقلبه شوية كده، يعني بياخد كام دقيقة. طبعا لو على النار بتبقى النار هادية جدا. بفضل اقلب فيه لغاية ما بيلين كده وبيستوي، وبنزل بالشوربة وورق اللوري، وانزل بالكمون والفلفل وشوية صغيرين من النعناع، الباقي هستخدمه بعد كده. وبنزل الطماطم، اللي حابب يزود صلصة اكتر من كده يزود. وهقلبهم وانزل بقى بالعدس. عندي هنا في البريشر كوكر دي 4 دقايق بيبقى حلو جدا. لو على النار بنهدي، طبعا عارفين العدس ما بياخدش وقت خالص، ربع ساعة تلت ساعة على نار هادية بيستوي يبقى جميل. والنوع ده من العدس بيستوي بسرعة جدا. هظبطها على 4 دقايق وهسيبه بقى يستوي. وبعد كده نشوف هنعمل ايه. كده استوى خلاص، بشيل اللوري منه علشان طبعا بالهاند بلندر هبتدي اضربه، مبحبهوش في الخلاط، هي ضربة بس بسيطة وبيبقى جاهز، هو مستوي تماما. 4 دقايق حلوين قوي، بيكون بيرفكت مستوي حلو قوي، وما بينعمش، لانه اكتر من كده بينعم بيبقى مش جميل، ما يبقاش حلو. بديله بقى ضربة خفيفة كده بالهاند بلندر. كل حاجة طبعا مفرومة ومستوية. وهنا حطيت الزبدة سيحتها، او لو عندكم سمنة، وبحط معلقة النعناع الناشف. بظبط الملح بقى بتاعي على حسب الملح اللي في الشوربة، وهقلبها. وكده طبعا بتكون جاهزة للتقديم. بقى عندي عيش محمص ايطالي انا عاملاه، ان شاء الله هنزله لكم، بيبقى حلو جدا مع الشربات. عايزين تعملوا عيش تركي برضو هنعمله، وبتكون جاهزة للتقديم بقى، يعني ممكن تعملوها وجبة رئيسية او طبق جانبي زي ما تحبوا.
الجو برد، طبق نباتي جميل ومغذي وفيه كل العناصر الغذائية. اقدر اقدمه مع طبق سلطة، اعمل جريك سالاد، عندي فراخ او اي حاجة، اعمل سيزر، اي حاجة، كل واحد حسب المتاح عنده. وبنزل شوية كده من الزبدة مع النعناع بيدي طعم فظيع. وهي دي الشوربة بالطعم التركي، ان شاء الله تعجبكم. وشكرا ليكم وشكرا لوقتكم. Thank you for watching. See you next video. Bye bye.